السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بروميير فيديو بالنسبه للكور تاع لوردر دون لونسومبل ار. دونك نبداو لا بروميير بارتي. لا بروميير بارتي غادي نشوفوها هي لوردر اي اوبيراسيون. نبداو بلا ديفينيسيون. تبعوا معايا بلا ديفينيسيون. نشوفوا لا ديفينيسيون شنو كتقول لنا. عطاونا سوا ا اي بي دو نومبر ريال. La première définition, je nous dis on dit que A est inférieur ou égal à B et on écrit A inférieur ou égal à B si on a A moins B est négatif. Et on dit que A est strictement inférieur à B et on écrit A inférieur strictement à B, c'est-à-dire inférieur strictement, si on a A moins B est strictement négatif, A moins B inférieur strictement à 0. Et on dit que A est supérieur ou égal à B, et on écrit A supérieur ou égal à B, si on a A moins B est positif, A moins B est supérieur ou égal à 0. Et on dit que A est strictement supérieur à B, فوقاش اي اون نكريو دي ا هذا هو الرمز تاع سيبيريور ستريكتومون. هذيك غنقراوها ا سيبيريور ستريكتومون بي سي اون ا موان بي اي ستريكتومون بوزيتيف. وندوزو الرومارك عطاونا تما سوا ا بي 100 ولا ا بي 102 نومبر ريال. لا بروميير رومارك هي هاد الرومارك الاولانيه هي ا supérieur ou égal à B. هذه المعنى تاعها سيتادير المعنى تاعها هي يا A supérieur strictement à B ou A égal à B. هذا A supérieur ou égal à B يتيكيفو A من آخر عندي سيتادير عندي سي سولمون سي ولا يتيكيفو A ولا هادو كاملين بحال. شنو هي المعنى تاع هادي؟ المعنى تاعها هي يا كاين جوج حالات، يا ا ستريكتومون سيبيريور ا بي يا ا ايغال ا بي. حيت هنا درنا ا و ايغال درنا هنا او ايغال بي. مزيان نمشيو لا دوزيام رومارك. لا دوزيام رومارك شنو قالوا لنا؟ بان سي ا انفيريور ايغال ا بي اي بي انفيريور ايغال ا. المعنى تاع هادشي سيتادير شنو؟ سيتادير كو ا ايغال ا بي. علاش؟ لان عندي انفيريور ا بي وعندي بي انفيريور ايغال ا، دونك راه ا ايغال ا بي. ولا تخوازيام رومارك شنو هي سي ا انفيريور ستريكتومون ا بي. الوغ شنو عندنا الحق نقولوا بان ا انفيريور ايغال ا بي. معنى اخر ملي كتكون عندي ستريكت عندي الحق ندير او ايغال، ولكن العكس لا، ملي كتكون او ايغال ما عنديش الحق نحيدها. الا بغيت نحيدها خصني ندير هاد القاعده. عندي هنا ليكيفالونس وعندي ا ستريكتومون سيبيريور ستريكتومون بي و ا ايغال بي، ولكن هنا ملي تكون ستريكت عندك الحق دوز لاو ايغال، ولكن العكس لا، الا كانت عندك او ايغال ما عندكش الحق تحيدها. الا بغيتي تحيدها غدير هادشي اللي درنا في البروميير رومارك. ندوزو لابليكاسيون. في لابليكاسيون الهدف تاعو هو نكومباريو دي نومبر ريال ا اي بي دون لي كا سويفونت. نبداو بلا بروميير كا. دونك نحاولوا نكومباريو. دونك كومبارون A qui est égal alpha carré plus 1 et B est égal à 2 alpha. هنايا avec alpha مالو alpha c'est un réel. مزيان. دونك هنايا باش نكومباري دو نومبر غنمشي ندير لا ديفيرونس. اون A moins B est égal. إلا لقيت لا ديفيرونس بوزيتيف غنقول بأن A supérieur égal à B. لقيت لا ديفيرونس ستريكتومون بوزيتيف غنقول بأن A supérieur strictement à B. لقيت لا ديفيرونس اي نيجاتيف بمعنى آخر انفيريور égal à 0 غنقول بأن A inférieur égal à B. لقيت لا ديفيرونس ستريكتومون نيجاتيف بمعنى آخر ستريكتومون inférieur à 0 غنقول بأن A inférieur strictement à B. هادو هما لي كاتخ اللي كاينين. دونك نمشيو نشوفو لو سين تاع لا ديفيرونس كيفاش داير. دونك اون
أ موان بي اش غندير؟ غنمشي نعوض أ. دونك ها هي ألفا كاري بلوس أن موان بي هي دوز ألفا. لا رديتو معايا البال هادي هي ألفا كاري موان دو ألفا بلوس أن، ولا رديتو معايا البال هادي هي ألفا موان زان لو تو أو كاري. مزيان. عندنا ديما شي حاجة في الرياضيات ديما شي حاجة أو كاري راه كتكون بوزيتيف. الور عندنا بأن أ موان بي راه بوزيتيف. دونك A est supérieur ou égal à B. Donc, on a comparé A et B. La deuxième application. On va comparer A qui est égal à la racine de 6 et B qui est égal à racine de 3 plus racine de 2 كلشي موانزة. دوكا شنو غنديرو؟ نمشيو نديرو لا ديفيرونس. اون ا موان بي شنو هي ا؟ هي الراسين دو 6 موان، وعافاك هنايا درتي الموان خصك دير لي بارونتيز. دوكا غندير هي راسين تاع 3 بلوس الراسين تاع 2 موان زا. هادشي كامل عافاك اونتر بارونتيز. ما درتيش لي بارونتيز ما عندي ما نديرلك، غلطي. هي الراسين تاع 6 موان الراسين تاع 3 موان راسين دو 2 بلوس 1. مزيان. دوك هنايا باش نيتيديو لي سين خصنا نفاكتوريزو. دونك كيفاش غتجيني لي دي تاع الفاكتوريزاسيون؟ لي دي فين كاينه؟ هي ديك 6 غتمشي تفرقها. هي الراسين دو 2 فوا الراسين تاع 3 موان الراسين تاع 3 موان الراسين دو 2 بلوس 1. عندي هنا الراسين 3 والراسين 3 غادي نفاكتوريزي بها. دونك إلا فاكتوريزيت بها اش غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى ليا الراسين دو 2 وهنايا غادي يبقى ليا موان زان. مزيان. هنايا راه كاينه الراسين دو 2 موان زان. دوك اش خصني ندير؟ اشنو هو الكويفيسيون تاع الراسين دو 2 هنايا؟ هو 1. وشنو هو الكويفيسيون هنايا؟ هو موان زان. غادي نفاكتوريزي بديك الموان. دوك عطينا هي الراسين دو 2 موان زان. نفيريفي واش هادشي اللي درت هو هذاك ولا لا. الراسين تاع 3 في الراسين تاع 2 ها هي موان الراسين تاع 3 فوا 1 هي الراسين تاع 3 موان الراسين دو 2 ها هي وموان مع الموان عطيني بليس. دونك داكشي اللي درت راه هو هذاك. عندي هنا الراسين تاع 2 موان زان وعندي هنا غادي نفاكتوريزي بها عاوتاني. الا فاكتوريزيت هنا غتبقى لنا هي الراسين تاع 3 وهنا الا خبيتها تبقى لك موان زان. ماشي. دونك كيفاش داير دابا هادشي؟ عندي الراسين تاع 2 موان زان ستريكتومون بوزيتيف وعندي الراسين تاع 3 موان زان ستريكتومون بوزيتيف. دونك لو برودوي تاع دو غيال ستريكتومون بوزيتيف غيكون ستريكتومون بوزيتيف. الور دونك شنو؟ الور ا موان بي غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف، سيتادير غادي يكون ا سوبيريور ستريكتومون ا بي. دونك حنا كومبيرينا عاوتاني كومبارينا اي بي في الكا الثاني. ندوزو للتروازيام كا. عندنا هي دوزان موان زان لو تو على دوزان اي بي إتيغال شنو؟ إتيغال دوزان لو تو على دوزان بلوس 1 هنايا افيك ان ابارتيان لان اطوال. مزيان. عندنا ان ابارتيان لان اطوال. مزيان. دونك باش نكومباري اي بي غنمشي ندير لا ديفيرونس. اون ا موان بي إتيغال. دونك عطاتينا هي دوزان موان زان على دوزان موان بي اللي هي دوزان على دوزان بلوس 1. دونك غندير هذا في هذا موان هذا في هذا على هذا في هذا. دونك عطينا دوزان موان زان فوا دوزان بلوس 1 موان دوزان فوا دوزان لو تو على البرودوي تاع لي دينوميناتور اللي هي دوزان فاكتور تاع دوزان
بلس 1. ما تنساوش الهدف هنايا هو نيتيدي لو سين. دونك بلا ما ديفلوبي هادشي، خليه مفاكتوريزي بحال هكا. دونك هادي راها ايدونتيتي روماركابل اللي هي 2 او كاري موان 1 او كاري، وهنا عطينا موان 4 ان كاري. لو تو على 2 فوا 2 بلس 1. هادي غتعطينا 2 او كاري هي 4 و ان كاري ها هي موان 1. هاد 1 او كاري هي موان 1 موان 4 ان كاري. لو تو على 2 فاكتور تاع 2 بلس 1. هادي غتمشي مع هادي لان هادي فيها البلس وهادي فيها موان. لوبوزي تاع هادي هي هادي مشات، دونك غتبقى لنا هي موان 1 على 2 فاكتور تاع 2 بلس 1. كوم ولا ندير اور عندنا ان ابارتيان لان، ما تنساوش راه ان ابارتيان لان اطوال. الور 2 فاكتور تاع 2 بلس 1 هادشي غيكون ستريكتومون بوزيتيف اي موان 1 اي ستريكتومون نيجاتيف. دونك ا موان بي هنا موان 1 ستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف. دونك دونك هز هاد موان بي وتجي لهادشي. دونك موان بي ملي غتمشي لهاد الجهه تولي بي. دونك راه ا انفيريور ستريكتومون ا بي. نمشيو للكاتريام كا. عطاونا ا هي الراسين تاع الفا بلس بيتا، اي عطاونا بي. شنو هي بي؟ هي الراسين دو الفا بلس الراسين دو بيتا هنايا، و عطاونا الفا ابارتيان لار بلس من اخر الفا ان ريال بوزيتيف، اي بيتا تا هو اوسي ان ريال بوزيتيف. مزيان. دونك ردوا معايا البال هنايا، هادي صعيبه بلا ديفيرونس، صعيبه بلا ديفيرونس. دونك اون راه غادي يكون بوزيتيف و بي تا هو غادي يكون بوزيتيف. بوزيتيف و بي بوزيتيف. علاش؟ لانه فيه لي راسين كار. مزيان. دوك هنا كون كان واحد فيهم بوزيتيف و نيجاتيف راه باين شكون اللي غيكون كبر وشكون اللي غيكون صغر. هذاك اللي نيجاتيف غيكون صغر وهذاك اللي بوزيتيف غيكون كبر. دوك هنا اش غادي ندير؟ ما غاديش نكومباري بويسكو هنا ا اي بي عندهم ميم سين، عندهم بوزيتيف. اش غنمشي نكومباري؟ ما غاديش نكومباري ا و بي، ما نقدرش. علاش؟ لان ما نقدرش نديرو لو سين تاع لا ديفيرونس، صعيبه. انا شنو غادي نديرو؟ غنمشيو نكومباري ماشي بين ا و بي، غادي نكومباري بين ا كاري مع بي كاري. دونك اون ا كاري موان بي كاري. نعوض ا هي الراسين تاع الفا بلس بيتا لو 2 او كاري موان بي غتعطينا هي الفا بلس بيتا لو 2 او كاري. مزيان. هنايا عندي الراسين كاري مع اخرى غيمشي غتبقى لنا الفا بلس بيتا. مزيان. وهادي شنو هي؟ دي هادي راها ايدونتيتي روماركابل، هي الراسين تاع الفا او كاري بلس 2 الراسين دو الفا فوا الراسين دو بيتا بلس الراسين دو بيتا لو 2 او كاري. مزيان. عطاتينا هي الفا بلس بيتا موان هنا الفا كاري، هنا الراسين كاري تاع الفا او كاري عطاتينا هي الفا بلس 2 الراسين تاع الفا فوا الراسين تاع بيتا. هادي ما عندنا ما نديرو ليها، نخليوها بحال هكاك. هنا الراسين كاري مع او كاري عطاتينا هي بيتا. شنو غندير؟ غنحيد هادوك لي بارونتيز من الاخرى، نحاول نديفلوبي بديك موان 1. عطاتيني الفا بلس بيتا موا الفا موان 2 الراسين الفا فوا الراسين تاع بيتا موان بيتا. علاش درتينا الموا؟ لان فاكتور ديفلوبيت بموا. غتمشي هادي مع هادي، علاش؟ لان هادي بلس وهادي موان، هادي مع هادي، وغتبقى لنا هي موان 2 الراسين تاع الفا فوا الراسين تاع بيتا. وكيدير هادشي
هنا الراسين راه بوزيتيف، الراسين تاع الفا بوزيتيف، دو بوزيتيف، دونك هادشي كامل بوزيتيف، مع ديك الموان غادي يكون نيجاتيف، غادي يكون انفيريور ويكال زيرو. دونك شنو عندنا بان ا كاري موان بي او كاري راه انفيريور ويكال زيرو. الور هاد موان بي او كاري غنرجع لهاد الجهه تولي ا كاري انفيريور ويكال بي كاري. مزيان، غادي نمشي نستعمل واحد لا بروبريتي باقي ما درناهاش، هي ديك لا بروبريتي 1. لا بروبريتي 1 اش كتقول لي؟ دابا ا كاري و بي كاري راه بوزيتيف، ملي كيكونوا دو، شوفوا معايا لا بروبريتي الاولانيه، ملي كيكونوا دو نومبر بوزيتيف تيلكو ا انفيريور ا بي، ملي كندخل الراسين هنا والراسين هنا كيبقى ما كيتغيرش شيء، ولكن شنو هو الشرط؟ هو خص يكونوا بجوج بعدا بوزيتيف. عندي الا كانت ا انفيريور ايكال بي، ملي كندخل الراسين ما كيوقع والو، كندخلوا الراسين وكنخليو داكشي كامل بحال هكا. الوغ شنو غادي نطبق دابا ديك لا بروبريتي، غندخل الراسين هنا والراسين هنا وما غيتغير والو، دونك هي راه الراسين تاع ا كاري انفيريور ايكال الراسين تاع بي كاري. شنو هو الراسين كاري تاع ا كاري؟ هي ا، علاش؟ لان ا بوزيتيف، وهنايا الراسين تاع بي كاري هي بي، علاش؟ لان بي بوزيتيف. دونك احنا وصلنا لنتيجه لقينا بان ا انفيريور او ايكال بي.